الذهب للرجال، الرسول عليه الصلاة والسلام حمل خاتما من ذهب وحمل قطعة من حرير، قال هذان حرام على ذكور أمتي حلال على نسائها. الناس في ذاك الزمن باستثناء سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه سمح له النبي أن يلبس الحرير، لأنه كان مريضا أكرمكم الله بحساسية من كل نوع من القماش، فكان النبي عليه الصلاة والسلام بأمر بوحي قد أعطي رخصة ليعطيها لسعد بن أبي وقاص. تصوروا، هذه معلومة ربما فاتت على بعض منكم. حين حمل النبي عليه الصلاة والسلام الحرير والذهب، هذان حرام على ذكور أمتي حلال على إناثها. 1440 سنة 37 سنة مضى على هذا الحديث. اكتشف العلماء أن ذرات الذهب إذا لبسها الرجل تتسلل عبر الجلد إلى الأوردة الدموية فيصاب العقل بنوع من الخرف أو الزهايمر، فقدان الذاكرة. يتسلل ذرات الذهب إلى الأوردة الدموية فيصاب العقل مع السنين بزهايمر، بخرف، بفقدان الذاكرة. والله يا أبو موسى اللهم صل على النبي، امبارح اتغديت أنا يا أم خليل شو تغدينا احنا الله أكبر، امبارح يا زلمة انت اللي متغدي نفسي شو تغديت امبارح. طيب يأتي فيلسوف يقول طيب والنسوان ما إلهم جلد، ما إلهم أوردة دموية حتى يتسلل الذهب؟ انتبهوا، يأتي الشرع فيقول لك إن المرأة في كل 23 يوما في كل 24 يوما يأتيها الحيض فتخرج كل ما دخل إلى هذه الأوردة. أإله مع الله؟ ولكن نحن أو أصحاب النبي حين سلموا في ذاك الوقت بذاك الأمر لم يكتشفوا هذا، أخذوا أمرا من النبي قالوا سمعا وطاعا، انتهى الموضوع. العبادات لا تعلل، العبادات لا تتفلسف وتقول لماذا لا نأكل لحم الخنزير. قال والله اللي بأكل لحم خنزير ببطل يستحي، والله في بالأمة العربية قليلين حياء، بعيد عنكم حاشاكم الله، والأجانب أفضل منهم، عندهم حياة أكثر منهم وبيأكل لحم خنزير. لا، القضية مش إذا كانت تأكل لحم خنزير بتصير قليل حياء البعيد، هنالك حكمة إلهية من الله عز وجل، لأنه قال لهم كونوا قردة وخنازير، ألم يكونوا قردة وخنازير؟ هكذا، فالله أمر بهذا الأمر، انتهى الموضوع، نفذ. مع الله لا تناقش. قلت في يوم من الأيام على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ها هنا، لي زوج أخت رحمه الله توفاه الله منذ زمن بعيد، أمي لا يقرأ ولا يكتب، ولكني والله بعد وفاته افتقدت مجلس علم من مجالسه، كان الله قد علمه والسنون قد علمته أيضا. قال لي كلمة في ريعان شبابي، في ريعان الصبا، قال يا سعد. نعم يا حج أبو ياسين. قال إياك، بالله عليكم اسمعوا إلى هذه النصيحة يا سعد. نعم. قال إياك أن تمزح مع الله. يا الله، لا تمزحوا مع الله، إياكم أن تمزحوا مع الله، هذه معلش ونستغفر الله، هذه كذا، لا تمزحوا مع الله. شاب رحمه الله من آل الحياري رحمه الله في الولايات المتحدة الأمريكية، في 28 من عمره، الشاب مهندس، نام فجاءته جلطة دماغية وهو نائم في الليل. والله قرأت الخبر بالأمس فتألمت وأنا أقدم لهم العزاء دون أن أعرفهم، من آل الحياري. الموت في كل حين ينشر الكفن ونحن في غفلة عما يراد بنا. لا تطمئن إلى الدنيا وزينتها وإن توشحت من أثوابها الحسنة. لا تمزح مع الله سبحانه وتعالى أبدا. لماذا؟ تخشى أن يدركك الموت قبل أن تجد متسعا من الوقت تقول فيه أستغفر الله العظيم.
وحدثناكم مرارا وتكرارا، وانا احب ان اذكر احبتي في بيوت الله دائما وابدا. حدثناكم عن حديث عثمان بن عفان عن الملكين حين سأل النبي عليه الصلاة والسلام قال اخبرني عن العبد كم من ملك معه، فقال له النبي عليه الصلاة والسلام ملك عن يمينك يكتب الحسنات، وملك عن شمالك يكتب السيئات، وملك اليمين امين على ملك الشمال، يعني مسؤول، يعني سوبرفايزر، مسؤول كبير. اليمين على الشمال. ملك عن يمينك يكتب الحسنات، وملك عن شمالك يكتب السيئات، وملك اليمين امين على ملك الشمال، فاذا عملت حسنة كتبت 10، واذا عملت سيئة قال انتبهوا، واذا عملت سيئة قال صاحب الشمال لصاحب اليمين أأكتب؟ فيقول لا تكتب لعله يتوب الى الله. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.